مشاريع قوانين أخرى لا تزال معطلة ومنتظرة، وهذه الإجراءات تطرح علامات استفهام عديدة، ويفهم منها أن أشخاص مستفيدين من الوضع الحالي هم من يعطلون وينسفون مثل هذه المبادرات التشريعية. نذكر على سبيل المثال مشروع قانون جريمة الإثراء الغير المشروع الذي يهدف إلى تعزيز منظومة مكافحة الفساد، وهو ما نعتبره تراجعا في مسار إعداد القوانين المناسبة واللازمة لمحاربة الفساد ومحاصرة الإثراء الغير المشروع. علاش أنا ضد الإثراء الغير المشروع؟ كتعرف علاش أنا ضده؟ لأن عندك 800 ألف موظف اللي مشى يقضي عنده شي غرض ما بغا يمشي يكتب الشكاية ديالو بالعامة يجيبوه، والله لا فلتوه. غير كتوصل الشكاية ديالو بالعامة ما كيقلبوا ما كيبحثوا سير يجيبوه. هذاك 800 ألف موظف ما يعطيه عقد زياد غادي يدير بيه واحد اخر شكايه ويبقى غادي للكوميساريه وشي سير واجي سير واجي. ما هي الضمانات اللي عند الموظف اللي مسؤول انه غادي يدير بيه واحد الشكايه ما يمسوش؟ عطيني غير ضمانه وحده. ما عندوش غير يدير بيه الشكايه يقول لها طلب لي رشوه ولا راه هز الفلوس ديال الحاله المدنيه ديال البر ويجيبوه غدا ويبحث لا راه ما كاين والو، غير كنبحثوا معاه. سال الفرقه الوطنيه وجاب الفرقه الاقليميه وسال الفرقه الجهويه ورجع بالفرقه الجهويه، وفين غنوصلوا في هذه البلاد؟